السلام عليكم ومرحبا بكم في قناة مستا كيتشن. صحة رمضانكم وكل عام نتوما بخير، نتوما بصحة والهنا ان شاء الله. هذه اول تحلية درتها رمضان، بديت فيها النهار الاول درتها، ان شاء الله تعجبكم. هذه تحلية الاوريو، ما كاش فيكم اللي ما يعرفهاش. دارت ضجة كبيرة العام اللي فات، والسنة تاني مش عارفة لا شفتوها ليسونسيال، باينة باللي تكونوا عارفينها. بصح انا بغيت نغير شوية في الوصفة وبغيت نجيبها بطريقة شوية مختلفة على طريقة بالك لي شفتوها. عندي هنايا 3 مغارف كبار تاع زبده، ديرهم هكا يذوبوا مليح في الكاسرونه. عفوا اني عيانه شويه. بعد نزيدوا عليهم 2 مغارف كبار تاع مايزينا و2 مغارف كبار تاع فرينه. هادو المغارف ماذا بكم تعمروهم شويه، مديرهمش شغل رايحين ماشي بومبي بومبي، ومشي تانيك ماشي معمرين بزاف، عمريهم غير شويه باش الكريمه تاعكم ما تجيش شغل هكا خفيفه. كون فاهمين؟ عشان انا ما قبل درتها مغارف ما عمرتهمش بزاف وجاتني خفيفه، سما صورتها لكم من قبل بصح ما صدقت ليش. على هذيك عاودتها نهار الاول تاع رمضان، والحمد لله الخطره نجحت لي الوصفه. ان شاء الله نتوما تانيك تجربوها وتنجح لكم، لاخاطش فري فري تجي بنينه بزاف، احسن من اللي توقعتها يعني. من بعد ما ذوبنا الزبده مليح كيما شفتوا، زدنا الفرينه والمايزينا، خلطوهم مليح سما كيما نديروا البيشاميل طريقه واحده. من بعد نبداو نزيدوا لترات حليب تدريجيا، ماشي دفعه واحده. كل ما نزيدوا نخلطوا نزيدوا عليها شويه حليب حتى نكملوا كامل كميه الحليب اللي عندنا. بعد ما نخلطوا مليح الحليب رايحين نزيدوا عليها نص كاس تاع سكر. نتوما تبغوا ديروا لافاني، انا نسيت ما درتش، يبقى لكم اختياري. هنا زدت نص كاس تاع سكر كيما قلت لكم، نخلطوهم مليح. هذه التحليه تجي بنينه بزاف، ماذا بيا تجربوها، تردوا لي ارائكم في التعليقات ان شاء الله. هنا زدت عليهم لا كريم فريش تاع بطوش، ولا تنجموا ديروا اي جبن كريمي، يعني اي جبن كان عندكم. انا استعملت هذه الكريمه لانه جايك شغل كثيفه، عاونتني ويعطيني الكريمه تاعكم تعطيها طراوه وتجيكم طريه، تجي شابه بزاف. نخلطوهم هكا مليح. بعد ما تذوب لنا هذيك الكريمه، راح الكريمه تاعكم تتقال شويه وتغلي، ثم طفوا عليها. انا الكريمه تاعي قسمتها على نص، يعني نص لتر. زدت عليها 100 غرام هكا تاع شيكولا. الشيكولا راح تذوب بالحراره تاع الكريمه وهي حاميه، ما خلوش فوق الغاز. نحركوها هكا مليح حتى تذوب كيما راكم تشوفوا. تحصلنا على كريمه بالشيكولا. روحوا نديروها كطبقه اولى. انا استعملت هذو الاكواب الزجاجيه، نتوما ديروا اي كوب كان عندكم، اي كوب زعما تفضلوه، اي شكل. وهذه الكميه خرجت لي 4 واحد اخرين تاع بلاستيك اللي تعرفهم لي فيرين هذوك. من بعد نروحوا نديروها في الكونجيلاتور. من تشوفوها دارت قشره، باش طيقوا تزيدوا الكريمه الزوجه ليها، ما نطيقوش تزيدوها كويه حاميه. نص لتر الزوجه اللي كنت قسمتها. زدت عليهم بسكوي هنايا تاع ماكسون، انا استعملت ماكسون، نتوما تبغوا تستعملوا اوريو، يعني كيف كيف. روحوا انا فتتها غير بيدي. استعملت واحدة 8 حبات، خلطهم مع الكريمه كيما راكم تشوفوا. بعد نروحوا نضيفوهم كطبقه تانية. هذا هو البسكوي اللي استعملته انا. وتلقاو عده انواع، عدة النكهات فيه بزاف، يعني كان الكريمه تاعه داخل بالشيكولا، هذه الكريمه بلافاني. هنا زدت الطبقه الثانيه كيما قلتوا، بعد ما الطبقه الاولى كانت بردت مليح في الكونجيلاتور لمده 5 حتى 10 دقائق، حتى تكون هكا قشره، يعني كي تقلبوها بصبعكم تلقاها ناشفه، ما تكونش هكا ماشي قاطبه روحها. من بعد هذه تانيك الطبقه الزوجه نروحوا نخلوها في كونجيلاتور واحد 10 دقائق حتى تقدر بروحها. كيما راكم تشوفوا هنا زدت 4 واحد اخرين تاع الاكواب، ما قدتنيش هذه الكميه لانه كنت راح نزيد الطبقه الثالثه. بعد ما دخلتهم كونجيلاتور رحت نحضر طبقه ثالثه اللي هي جد سهله. هنا درت ليطره تاع ما، وحوالي 7 ملاعق تاع الفلون تاع الشيكولا، يعني في بلاصه ما ندير الفلون بالحليب درته بالماء، والصراحه جابني بني بالبزاف. نخلو هنايا الفلون تاعنا يغلي.
كما راكم تشوفوا. نبداو نحركو حتى هذاك الفلون تاعنا يذوب ويغلي. بعد ما غلينا الفلون تاعنا، شوفوا هنا عندي الحبه تاع الماكسون ولا الاوريو. درت حبه كومبلي، نتوما تبغوا ديروا غير نص حبه. ديروا هكا في وسط في الكوب، يعني في وسط الكوب. من بعد نروحوا نفرغوا هذاك الفلون تاعنا. هنا الفلون تاعكم من الاحسن تخلوه يبرد مليح، يعني ما تخافوش منه، ما غاديش يجمد لكم تمتم، غادي يدي وقت طويل طويل بزاف باش يجمد لكم. يعني نتوما خلوه حتى يبرد غايه. من بعد روحوا ديروه في الاكواب كطبقه ثالثه. كما قلت لكم ما تخافوش منه، لانه كون ديروه حامي راحين هذاك الكاطو تاعكم تاع الماكسون ولا الاوريو راح يطرى لكم بزاف. راح بهذيك الحراره تاع الفلون راح يطرى وما يوليش شباب. من الاحسن هكا يقعد هكا مقرمش. بعد تانيك تروحوا تدخلوهم للكونجيلاتور ولا الفريجيدير. من احسن الكونجيلاتور هكا باش يكذب روحه بالخف. وانتم ما تقلقوش عليه، خلوه يبرد غايه باش يجيبكم هكا طبقات شابين. شوفوا كي يجوا باينين. هذه هي الوصفه تاعنا تاع نهار اليوم. شوفوا طبقات كيفاه جاو شابين، الله يبارك، جاو تحفه ما شاء الله. ان شاء الله تكون نالت اعجابكم وصفه تاع اليوم. نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. اذا عجبكم الفيديو ما تنساوش تخلوا لي جيم وتعليق مشجع، واذا ما كنتش مشتركين في القناه نقول لكم اشتركوا في القناه. والسلام عليكم.